على شرموطاتك يا نوى، على اطفالك وامواتك واحيائك يا نوى. والله اليوم لاشيل زبي للسماء وارجد بقحباتك يا نوى، لاشيل زبي للسماء وارجد فوق نوى واهدها براس ايري. لعيونك يا حسون الديري ولعيونك يا ازعر الديري. تعال خشر موطة بعمار، والله لانيك امك وزبي على قحباتك يا نوى نار. والله لانيك اختك وانزل على قحبات درعه مثل الاعصار. ابن القحبة اندقيت بي بدك تقول يا الله ايش دقاني بالصقار. تعال خل منيوكا ثبت لي اختك لقلي الازعر يريكها، من حلقة يطلع الزب من كلاويها، لخلي حسون ينيكها بطيزة يطلع من معدتها. بالبال وقت الغضب ابو عمار الدرعاوي، اشحط لي اختك ولك اخل منيوكا، والله لا احرق لك قحبات درع اليوم يا ابن بال وقت العال. اسمع ولك، لانيك اختك انا وحماده، لانيك اختك وقضيبي على كل سمك بزياده، لانيك كل سمك يا ابن القحبه وبنات نوى عند زبي عباده، لانيك لك قحبات نوى يا ابن بال وقت العير انا وعمك الاراده. ابلع لانيك لك قحبات نوى ودرعه بالكامل، ليش خلك على اطفال نوى يا اخو المملوكه، لادعسلك قحبات نوى بالكامل. ابلع ولك كس اختك على كس اخت نوى تطلع.